جميع. بديت بسم الله عظيم الشان رب العالمين، سبحانه اللي عالم بجهر البشر والخافية، بس الجزلات البيوت النادرات وما تلين، وحد خطوات القلم لجل تزين القافية، من تحت ينحان الظلام وقبل القمرة تبين، وسهيل توه بادين والاجواء كلها صافية، انقي القاف بحذر كنه مسوى لي كمين، واجيب نادرة البيوت الراهيات الضافية. من بعدها يا مرحبا حياكم الله اجمعين، حيا الله الوافين في حلة رجال وافية يا مرحبا، وضيوفنا تلفي على سمن وسمين، ولجل الضيوف الحاضرين العين ما هي غافية. باسم ابو بندر مرحبا، باسم ابو بندر مرحبا، والله يحيي الحاضرين يا مرحبا، وضيوفنا من كل صوب لافية. ابوي راعي مرحبا، وهذه عادة من سنين وارث وورثها لنا، والنار ما هي طافية. ومبروك يا حزام الظهر يا درع جنبي يا اليمين، اخواني صقور تعلت من على المشرافيه، ولي الفخر ما دام ربعي حزت الشدة تبين، قوم اعنمه وقت الصعب واللازمه تنشافيه، من لابة جهينة هل الميقاف والعلم اليقين، واكبر شرف نصرة رسول الله وهذه كافية. صلوا عليه اعداد ما صلى عليه المسلمين، وختامها يا رب نطلبك الستر والعافية.